سلام خواتاتي، معكم سكينة. نشري منتجات مشهورة في عالم التجارة الإلكترونية، نجربها ونقول رأيي فيها بصراحة. اليوم جربت حافظة المعدنوس هذه، وجربت معاها واحد الحيلة أخرى كنت شايفتها عند أم وليد. المعدنوس عنده 3 أيام وهو محطوط في الأداة هذه. تحطي المعدنوس تاعك، تبلعي عليه، تصبي شوية ما في هذيك الفتحة وتقفلي عليها بالبلاع تاعها هذاك اللي هو سيليكون، صح. وهذا الكفن تاعنا، هذاك معدنوس اللي كفنته في ال papier، ودرت من برا درت فيه ال papier film، قفلت عليه مليح. وفي زوج عندهم 3 ايام. هاني حليته بشوي بشوي، صح. يا درجة راح نلقاو مكفن، صح. donc هذا هو المعدنوس تاعنا، لاباس ذابل شوية بصح ça va، مازال حاكم روحو. فيه الورق الخضرين بزاف، الحق ما فيش ورق صفر ياسر صراحة. ça va، يعني الواحد قادر يحفظ المعدنوس بهذه الطريقة بسهولة. نشوفوا دروك المعدنوس الزاوج اللي حطيته في هذيك الأداة، ولا ماهيش machine بصح أداة تحفظ الورقيات. كي تحلية تطلعي هذيك la partie البيضاء، وطبعا راح تهبط شوية ما tant que فيها الماء مازال فيها. شوفوا كيف فيها شوية فار، تحليها هكا الفوق تطلع، voilà هذيك شفافة باش يبان فيها المعدنوس ولا الحاجة اللي راكي حاطتها فيها. وشوفوا كيفاه الورق خضر يهبلو. شوفوا الفرق ما بين هذيك اللي على اليمين تاع ام وليد، فكرة ام وليد، واللي على اليسار فكرتي انا. وهاو الفرق واضح. هذيك on dirait اللي في l'appareil هذيك on dirait مازال جديد، on dirait غير اليوم قلعوه. شوفوا كيفاه الورقة خضراء وهكا وزاهيه وكلش. بصح كاينه شوية ملاحظة انه فيها الورق الصفرين بكثرة. عندهم في زوج 3 ايام كما قلت لكم. وشوفوا كانه المعدنوس في وسطها كان يتنفس. شوفوا فيها شوية ماء. اي وكاينه حاجة لازم تحطوها في الفريجيدير. انا النهار الاول كيما درتها حطيتها لبرا شوي فسد لي المعدنوس، يعني تحطوها في الفريجيدير اكيد وضروري. لاباس والله عجبني المعدنوس اللي راهو فيها. شوفوا كيفاش زاهي وجديد. قلعت شوية ورق باش نقصهم بالماشينه الزوجة. دروك باش نرجعهم تعذبت شوية، يغبن كي تبلعوها لازم غير بالعقل تحاذروا بشوية. فيها واحد اللسان هكا يهبط لتحت يدخل في هذيك البيضة وصاي وتتبلع. voilà هاي برك هذيك قاعد تطل، هاي ورقة قاعد تطل علينا. voilà هما الورقات اللي جبتهم غسلتهم، بصح الحق ما نشفتهمش مليح. هذا الاكتشاف الرائع تاع المعدنوس. الحق كي شريتها النهار الاول كنت حقرتها، بصح عجبتني، عملية جدا جدا جدا. كاين منها هذه للورقيات، وكاينه واحدة اخرى تشبه لها بصح يقصوا بها ال fromage. و même الغسلان تاعها ساهل. شوفوا القطع تاعها كيفاه يتنحاو بسهولة. الدوري هذيك اللي من تحت تلقاي فيها deux parties تاع حديد، وهذيك la partie اللي يدخل فيها المعدنوس. voilà تغسليهم وترجعيهم normal، ما فيهاش غبينه، غير تشيحيها برك وترجعيها. وعبالك وجاية تاع inox ما تصديش. voilà تغسليهم هكا وتحطيهم في بعضهم وترجعيهم بكل سهولة. voilà اي صح، هي هذيك الورقة باش تعطيك الاتجاه الصحيح تاع la partie تاع الحديد. هيا برك تقفلي برك. انا قلت بسهولة تتقفل وهي فضحتني. voilà ودوريها تقفليها مليح. ها هي كيفاه تدور كي شغل نص دوره، ما تدورش كامل. وتحطي فيها المعدنوس تاعك وتقفلي عليه بهذيك la partie الخضراء. بصح المعدنوس شوية يغبن، اللي تحطي غير الورق برك، لكن للاستعمال تاع ثم sur le coup تحطيه frais روعه، غير الغدايك بركة ولا العشاك علامه، ما شاء الله. قلعت دوك الورقات غير باش نجرب بيهم برك. voilà، وحان وقت الحقيقة. عجبتني الحق وفاجأتني، ما كنتش نحسب فيها فعالة كيما هاك. ها هي كيفاه الدور، شفتوا كيفاه؟ كان المعدنوس تاعي شوية مبلول، هذاك علاه ما هبطش مليح مليح، بصح النتيجة روعه. جربته المرة اللي فاتت في مع معدنوس شايح خلاص، قصاتو top ورقيق وكلش. بالنسبة للناس اللي تكره تقص المعدنوس، هذه هي حلكم. حتى نشري لكم مرة اخرى تاع الفخوماج ونجربها. voilà، اني قلت لكم المعدنوس شوية مبلول، هذاك عليه غبني. ها هو كيفاه. شوفوا الورقات كيفاش خضرين يهبلوا، جا مقصوص رقيق الحق، يصلح للشوربة. الله الله، هذا ما عندي، ومع السلامة والى اللقاء في موعد اخر.